النهارده هقول لكم على سر نجاح مركز جراحات الشخير. السر في اجهزته. تعالوا بينا. مركز جراحات الشخير بيمتاز بتركيب دعامة الأنف السيليكون في كل عمليات الأنف، سواء كانت عمليات جيوب أنفية أو حاجز أنفي أو لحميات. طبعا بدون ألم، بدون نزيف، بدون، والعيان بيخرج على طول. طبعا اللي يفتكر معانا مقارنة بفتيل الأنف الشاش بالفازلين طول متر بيتحط جوه مناخير العيان، شيء رهيب، شيء مرعب. اللي حط الفتيل مرة عمره ما هينساه. عشان كده لما بيشوف السيليكون يقول يا ريتني كنت عملت العملية بالدعامة.